السلام عليكم. ان شاء الله في الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 11 في الدياغرام دو فاز. كنصحكم مشاهده الفيديو السابق ليكزارسيس 10. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قال لك لو طابلو سي دوسو دون لي تمبيراتور كوريسبون اون كاسور اي باليي دون لي كورب دو ريفرويديسمون ريلاتيف او دياغرام بينير ا بي. عطاونا الفراكسيون مولير بالنسبه لبي، عطاونا لي تمبيراتور دو بروميير كاسور، بروميير باليي، دوزيام باليي. Première question, à partir de ces données, construire le diagramme de phase le plus simple. Deuxième question, donner les coordonnées des différents points caractéristiques. بالنسبة للكاسير هو واحد الفرونتيير، يعني حدود كيقسم لينا مجال اللي فيه ليكيد هوموجين على واحد المجال اللي فيه ليكيد بليستوني، ولا يقدر يكون فيه مجال فيه سوليسيون سوليد. المهم هادشي راه كامل شفناه، كيبقى غير كيتعاود لي بالي. دونك كلشي شرحناه. فراكسيون مولير 0% بالنسبة لبي. دونك جاتنا هنايا عطاونا غير لا طومبيراتور ديال البروميير بالي اللي عندنا في 500 دوغري سيلسيوس اللي جاتنا في هاد لو بوين اللي درتها باللون الاحمر. فراكسيون مولير 10% بالنسبه لبي. بروميير كاسور 450 دوغري سيلسيوس، 10% كاينه هنايا، 450 دوغري سيلسيوس كاينه في هاد البوين اللي درتها بالاحمر. لا طومبيراتور ديال البروميير بالي كاينه في 400 دوغري سيلسيوس بالنسبه لهاد لا كومبوزيسيون 10% ديال بي. دونك هي البوين الثالثه اللي درتها بالاحمر. فراكسيون مولير 20% بالنسبه لبي. عندنا غير لا طومبيراتور ديال البروميير بالي اللي جاتنا في 400 دوغري سيلسيوس، دونك هي هذه اللي مثلتها بهاد البوين. فراكسيون مولير 30% بالنسبه لبي. بروميير كاسور 550 دوغري سيلسيوس، دونك جاتنا هنايا. بروميير بالي 400 دوغري سيلسيوس جاتنا هنايا. كيبقى لكم غير تحدوا هاد لي بوين ديال لي طومبيراتور. بالنسبه لي طومبيراتور ديال البروميير كاسور كاينين 8 هما هادو اللي درتهم باللون الاحمر. من بعد غادي تقوموا الوصل ما بين هاد النقاط وغادي تحصلوا على هاد المنحنى. كيبقاو لكم غير لي طومبيراتور ديال البروميير بالي و دوزيام بالي. كتمثلوا لي بوين ديال لي طومبيراتور ديال البروميير بالي و دوزيام بالي، وهذا هو الرسم ديال هاد لي دو بالي. غادي تلقاو واحد الكومبوزيتيف هنا افوزيون نو كونغريون جاكم في لا كومبوزيسيون 80% بالنسبه لبي، ولا طومبيراتور ديالو 700 دوغري سيلسيوس. هذا هو الرسم ديالو. غتجيكم واحد لو بوين اوبجيكتيف او 1 هي هذه اللي شرت ليها بالسهم الاخضر. غادي تجيكم في لا كومبوزيسيون 20% بالنسبه لبي، ودرجه الحراره ديالها هي 400 دوغري سيلسيوس. دابا خصنا نحددو لا فورمي شيميك ديال هاد الكومبوزيتيف انا فوزيون نو كونغريونت اللي هو هاد سي. الدياغرام عندنا ا و بي. بالنسبه ل ا كنسميه ا صغيره، بالنسبه لبي كنعطيه بي صغيره. الكومبوزيتيف هنا فوزيون نو كونغريون جانا في لا كومبوزيسيون 80% بالنسبه لبي، اللي درت الفراكسيون مولير 0.8 بالنسبه لبي على ا بلس بي. الفوق قسم على بي والتحت قسم على بي تعطيك 1 على 1 زائد ا سيغ بي كتساوي 0.80. شحال ديجا درناها، شحال من فيديو درنا هادشي راه ساهل. غتخرج ا سيغ بي كتساوي 1 على 4، يعني ا كتساوي 1 و بي كتساوي 4. والفورمي شيميك ديال هاد الكومبوزي دي فينا فوزيون نو كونغريونت هو ا بي 4 بلاطا سوليد. بقينا نحدو كل مجال لافاز اللي فيه. فوق كاين ليكيد هوموجين، في هاد المجال نشوف على اليسار لقى الليكيد، على اليمين غنلقى بي فلاطا سوليد. في هاد المجال غنشوف على اليسار غنلقى الليكيد، غنشوف على اليمين غنلقى سي فلاطا سوليد. كومبوزيتيف هنا فوزيون نو كونغريونت اللي حددنا لا فورمي شيميك ديالو دابا اللي هي ا بي 4 فلاطا سوليد. بالنسبه لهاد المجال نشوف على اليمين غنلقى الليكيد، على اليسار غنلقى ا فلاطا سوليد. هاد المجال نشوف على اليسار غنلقى ا فلاطا سوليد، نشوف على اليمين غنلقى كومبوزيت سي فلاطا سوليد. هاد المجال شوف على اليمين غنلقى بي فلاطا سوليد، على اليسار سي فلاطا سوليد. دونك هذا التمرين راه ساهل بزاف.